بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. بمحاضرة اليوم راح نتكلم عن واحدة من أهم المسائل التصميمية، وهي كيف نضع الألواح بشكل أفقي أم عمودي. وهذا حيقودنا إلى عنوان هذه المحاضرة، وهي الظل الجزئي وتأثيره على أداء المنظومة الشمسية. وقبل ما أبدأ راح نراجع بدقيقة بعض التفاصيل المهمة بتصميم اللوح. كل لوح شمسي مثل ما قلنا بالمحاضرات السابقة مكون من مجموعة من الخلايا مرتبطة على التوالي. بصورة عامة كل عمودية من الخلايا بتصميم الألواح تعتبر متسلسلة سترينج، بس سترينج داخلي، يعني هذا اللوح مكون من متسلسلتين 2 سترينجز. وعلى نفس عدد المتسلسلات الداخلية باللوح يحتوي اللوح على دايودات، واللي هذا رمزها، وهاي ممكن أن تشوفها ببوكس الربط الموجود خلف اللوح اللي اسمه الجنكشن بوكس. طبعا هاي الدايودات تسمى البايباس دايود، ووظيفتها هي معابر للطاقة في حال تضرر جزء من اللوح أو اللوح كله، أو صار عليه ظل جزئي أو كلي. هسه راح تفهم هاي النقطة بشكل جدا واضح. خلينا بالبداية نشوف عملية مرور الطاقة باللوح الشمسي. هذه بالحالة الاعتيادية هنا ماكو أي ظل على اللوح. الآن إذا صار ظل وغطى خلية واحدة من اللوح شنو راح يصير؟ بهالحالة راح تتوقف المتسلسلة الداخلية هذه تماما، نتيجة انه هذه الخلية اصبحت اقطاب خاملة، اصبحت الان مثل ما وضحنا بالمحاضرة الاولى، فحتسل الطاقة من خلال المعبر البايباس دايود ثم المتسلسلة الثانية، لكن نصف اللوح هذا حيتوقف عن الانتاج، اما النصف الاخر فهو شغال، وهذا حيسبب انخفاض بالتيار الخارج من اللوح، لان نصف اللوح اصبح سينك، يعني راح يبتلع نصف تيار الالكترونات، أما النصف الآخر فهو يسمح بسريان الإلكترونات. هذه حالة. أما إذا كان الظل يغطي على الصف الأخير تماما من الخلايا مثل ما نشوف هنا، اللوح حيتوقف تماما عن الإنتاج، لكن حتظل الطاقة تنتقل من خلاله عبر الدايودات من الألواح المجاورة. هاي في حال كان اللوح موضوع بشكل عمودي. أما إذا كان اللوح بالشكل الأفقي فحتى الظل على الصف الأخير كليا راح يحافظ على أنه اللوح يبقى ينتج بنصف طاقته وما يتوقف كليا عن الإنتاج. والآن بالمقارنة بين وضعيتي التنصيب الأفقية والعمودية فعندنا حالتين. إذا كان الظل من مقترب جانبي لا يمكن إزالته، يعني على جانب المنظومة مثل ما نشوف هنا، فالأفضل التنصيب بالوضع العمودي، لأن حتبقى الألواح تنتج طاقة بفترة الظل الجزئي. أما إذا كان الظل من مقترب أمامي، يعني يكون المقترب أسفل المنظومة، فالظل مالته حيصير على المنظومة، فالأفضل التنصيب بالوضع الأفقي، وذلك لأنه اللوح العمودي هنا حيعمل كلوح غير منتج، بينما الأفقي يعمل بنصف الإنتاجية. طيب ما راح أطول عليكم، راح نختم هاي المحاضرة وإن شاء الله نكمل بالمحاضرة القادمة باقي العوامل المؤثرة على أداء الألواح. شكرا جزيلا لكم.